وفقنا ربي تحصلنا على المرتبة الاولى بفضل ال public هذا، il mérite. الحمد لله، ونشكر الفريق تاعي اللي تعاوننا بيناتنا. الحمد لله تحصلنا على المرتبة الاولى والقادم افضل ان شاء الله. من ال début كنا داخلين باش نربحوا، باش نهدوا للجزائر ميدالية ذهبيه، وربي يوفقنا. 1 2 3، viva l'Algérie.